السلام. اجيو اجيو سمعوا موضوع اخر، موضوع ديال هاد الساعة. دابا الجالية كلشي غيهبطوا للمغرب، كاين دابا اللي غيمشي يشري دار، وكاين اللي غيبيع، وكاين اللي غيمشي يتسارى، وكاين، ولكن اغلبية الناس باغيين يديروا ديور. دابا ملي كنمشي للمغرب كتمشي للابناك تشوف هادي تشوف هادي اللي منخرط معاه. علاش دابا في المغرب اللي دولة إسلامية فيها زعما الإسلام والدين، أما هنا راه كنعيشو حنا مع الكفار كما قلتو نتوما. أنا بعدا كنشوفهم هما مسلمين أكثر منا، هما اللي طبقوا الإسلام. دابا في المغرب البنك المغربي هي النسبة خاصها تكون 2.50%، هادي مليونة في العالم كله إلا بغيتي تاخد كريدي. لكن عندنا حنا في الدول الإسلامية و surtout المغرب، أنا كنهضر على المغرب، عرفتي شحال عطاونا فيه حنايا؟ 7%. كنشوفك واقف عليه 7%، وهادي راه زعما منخرطين معاهم. وفين هي الإسلام والإيمان؟ ملي جينا لهنا منخرطين معاهم 1.5%. أما لما كنتيش منخرط معاهم يعني بتاخد من عندهم قرض 2.5%، يعني شرع الله. دابا فين تثق؟ أهل الإيمان والإسلام وأهل التكفير كافرون. المغرب تقدر تشري برطمة ولا تشري دار ويخرج لك فيها ال plan، حذاري ثم حذاري. شري في هذه الفترة، شريتي في هذه الفترة ومشيتي لشي لقيتي شي هوتة، غتقول راه هوتة، هي راه ما هوتة ما والو، وراه عقل بغى يطلع معاك من بعد شي عام ولا عامين ولا الله اعلم، من هنا للمونديال. حط يدك على قلبك وتسنى الهوتة تجيك، يعني يجيك الردم والزلزال القوي يزلزلك، الزلزال يجي يضرب في المغرب ويجيك وصلك هنا، تزلزل في اوروبا. ملي غيقول لك هاد البناء عشوائي غير صالح، واخا انت راك عاطي عليه شاريه بالوراق والملكيه والمحافظة وكلشي، في الاخر يقول لك راه عشوائي. هذيك الصدمة الاولى. والصدمه الثانية هي اللي ملي تكون بارك ما بينك ما بينك ما على بالك حتى حاجة، تنزل لك بشي ضريبة بحال شي بعضين ما عرفت ديك الضربة منين جاتهم، يلا شراو العقار تنزلوا عليهم. علاش ملي كتبغي تشري ما هذاك ال notaire ولا هذاك المحامي ولا هذاك العدول ما يفهمكش، يقول لك ما هو لك وما هو عليك. لهذا انا ما نشريش في المغرب في هذه الفترة، ما تشريوش، سيروا تهدى العاصفة، تهدى الزلزال. ما كاين دابا الترياب ترياب ترياب، كاين شي بلايص عجبوهم حطوا عليهم العين، قالوا لهم بغينا هذيك البلاصة عجبانا، ايوا سيري قولوا لهم لا، بدون اعلان، ما يعلموك ما حتى حاجة. هي اخرى حتى هي ملي كتشري sur le plan، هذه حتى هي راه خطر، عمر الواحد ما يشري sur le plan، يعني على الورق، تشري في الورق في الخريطة ديال داك ال plan اللي عندهم، بغيت داري هنا وبغيت داري هنا، وكيقول لك ها هي دارك جات شوكه باش كطلع المناظر على هادي وعلى هادي. حذاري ثم حذاري، متبقاوش تشريو في ال plan، شري شوفها واجدة، خلص ودخل، تسنى والو. كيبقى يقول لك حنا غنساليو في هذا الشهر، كيعطوك مده، انت كتصبر واحد العام، ملي كتدخل كتبغي داك زعما تمرح فيها وتتفرج وتقاد وتصايب، تزيد على شي تعديلات، كيقول لك راه للاسف سمح لينا باقيين معطلين شوية، معليش كدوزها، ولكن كنت عطلتي انت والله ما يعقلوا عليك، ما تيدوزوك للمزاد العلني، ولا يزيد لك عن نهار واحد ما تدخلش الفلوس، تلقى شارجاو عليك هادي وهادي وهادي وهادي، هما راه جالسين في البيرو كلشي تشارجا عليك، وانت ملي دار لك يعطلوا عليك عام ولا عامين ما عندو حتى شي بند، حيت النهار الاول ما داروا لك شحيمه والحيمه وقال لك انت راه كلشي هو هذاك، حنا راه شركة موثوقة. يعني كان عندنا الكلمه، عندنا هادي، عندنا هادي. ايوا سير بقى تسنى. والكارثه العظمى ان كاع ملي كاع ما غيعطوك الدار بعد وقت طويل وجهد وعناء وتفكير ومرض في كتمشي يا سيدي. ملي كتمشي للدار كتلقى ديك الدار اللي قالوا لك كتلقاها سيدي ماشي هي هذيك اللي اختاريتي واللي اختاروها لك، اللي قال لك هذه شوكه، طلي من هكا طلي من هكا، اطلالة من هنا واطلاله من هنا، وشوية ديال البزيرات وشوية ديال ساعة كيحمروا معاك العين، كيك خود سير في حالك، ما عجبكش راه المالح حداك سير حداه. لهذا انا ما نشريش في ال plan، ما نشريش على ورق ولا حبر على ورق، ما نشريش، نمشي نشوف بعينيا، دي معايا الناس حتى هما قال لي راه كاين الاراء، هذا رايه وهذا رايه، راه كتستافد. ما تمشيش بوحدك، دي معاك شي حد تكون واثق فيه، وشوف المحلات وشوف فين غتجلس وفين غتشري وفين مع من غتجاور، لان هذوك راه كيبغيو يبيعوا لك، وكاين اللي كيبيعوا لك على الوهم، كاين اللي باقي الان 10 سنين دافعين فلوس صحيحه، لكن على 50 والفوق وما عطاوهمش، والديور واقفين. ولكن قالوا لي راكم بنيتو على ملك عمومي ديال الدولة وديال شي حد من دوك الناس الشفاره، دوك اللي خاونين الدولة واللي فيها، اللي ما عليهمش القانون، قانون هما فوق القانون. ايوا واش عندك ما دير؟ تسلم امرك لله وتسكت وتقنع بهذيك الدار اللي عطاوك، لان الدار شوكه. جا واحد اخر ودوز لهم من تحتها الانهار، عطاهم ال pouvoir ديالهم، وانت اللي سنيتي عليها وقلتي لهم هذه هي الدار، وهما قالوا لك هذه الدار زوينة وجات شوكه وجات هذه، عطاوها لواحد اخر اللي دور معاهم. حيت حنايا فينا الرشوه، هذوك هما الخصال اللي فينا حنا المؤمنين المسلمين، حنا الخصال ديال الاسلام والايمان، يعني كلمة دازت صافي، واخا ما شحال تعطيني فيها، دوزتها مع السيد ولا مع السيدة، شوف لك شي حاجة اخرى. لا يبانوا لنا فيها جوج حوايج، شي حاجة واخا 200 درهم، والله تنستافد انا، نستافد انا وكحل وجه الاخر مسكين غبنوا في حياته. هذا اللي رجالية، ما تبقاوش مجليين، فقهوا ولا تهضر بديك الفرنسي ولا بديك الطاليانيه المعيقه، ولا درج معاها بالعربية ولا دي معاك اللي ينوب عليك اللي يعرف يقرا. حتى حنا العربية ديالنا راه واعرة، راه شي مصطلحات واخا تكون قاري ما تفهمهمش مع هذوك البعضين، راه كيديروا لك القوالب ويديروا لك المستنقعات اسيدي. لهذا كون حاضر ومحضر، لا ما عرفتيش دي معاك الناس اللي عارفه، قلتي هذاك اللي غدي معاك كون واثق منه، راه ما بقاش لا ثقة في عتيقه، راه حتى ما بقاتش تثق فيه. شتي صحتك راه تقول شي خطره غتخونني وراه كتخونك. لهذا الجالية راكم كتقولبوا، او راكم عارفين دابا راه غتقع عليكم الهضرة، جا وجاب، جا ما جاب، ناري اشنو جاب، ناري شنو عطانا، بحال هذا اللي جاي من برا ما عرفتش كان كيدير. نتوما راه بحالكم بحال، راه دولة، راه بلاد بلاد، انت خدام هو خدام، ما تبقاوش تحكروا باش ما تخلوناش نبقاوش نحبوا بلادنا، لا هذوك في الادارة ولا في العمالة ولا في الجماعة ولا في المقاطعة. الله يستر. مشيتي على ورقة غتقضيها كتولي قاضيه على شحال من ساعة، ماشي على ساعة، شحال من نهار خاصك دير طن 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 وتخرج. هنا سيدي كتولي جالس مدوز ال vacances كاع ما بين المقاطعة والعماله باش تصايب ورقة وحده. ايوا سير تاني العام الاخر ورجع. لك الله، لك الله يا وطني ويا جالية يا المجليه، مجليه انا ومجليه ليه، كلشي مجلي. ايوا دوزو بخير.